سلام حبوباتي، ان شاء الله كل بخير، ان شاء الله راكم ملاح، صحة لاباس la famille. انا راني الحمد لله ça va. طولت عليكم شوية، الله غالب، كيما على بالكم ظروف، وعندي دوكا ست كلاب، راني واش نقول لكم، راني مباصيه بهم، هبلوني هبلوني. اول مرة دخلوا شاف قناتي ما ينساش يدير الاشتراك ويدير الجرس، ومرحبا والف مرحبا بلي دخلوا عندي جدد. اليوم نوري لكم واش شريت من عند بوتيك اسمها بهارات مغنيه، تصيبوها في تيك توك، نخلي لكم le lien ديالها في صندوق الوصف. كنت حابة بزاف هذا العكر الفاسي اللي يقولوا له دم الغزلاني tout ça، كنت حابة بزاف وحبيت نجربو tout ça. وشريت تاني هذه البر اسناو صحراويه، البربه الصحراوية، لا لا يا جدكم نسيت كيفاش يقولوا لها. هي فيها كاع les épices، ماشي les épices، فيها بزاف اعشاب، وفيها النيله الزرقاء. سنا مكتوبة هنايا التبريمه الصحراوية، الله غالب سمحولي. هذه التبريمه الصحراوية كما راكم تشوفوها بعثوها لي من المغنية، و c'est une boutique ما شاء الله، انسان ما شاء الله tout ça. نخلي لكم تيك توك تاعو، انا découvri تو في تيك توك هذا ما كان، وكسروا لي يا ليدين، شفتوا يا ليدين باش يديروا ال dégâts، غاثني عمري شبعت بكا والله. كنت حابة نحطو هكذا فوق la coiffeuse ديالي، الله الله. ميرسي يا ليدين، الله غير يعطيكم الصحة. جاني مش من الغرب الجزائر، كسرتوهولي صحيتو، غاثني وما غاثنيش معليش، جات غير في هذاك on s'en fout. Alors شوفوا نبداو بالصحراويه، هذيك يقولوا لها التبريمه الصحراوية، نبداو بها. هذه التبريمه الصحراوية مليحة la peau bien sûr، الوجه، le corps، تقشر لكم la peau ديالكم، تنحي لكم الجلد الميت، تصفي لكم le corps تاعكم، ترطب le corps تاعكم. وعندها واحد الريحة يا البنات j'ai jamais senti، واحد الريحة senti ديروش عليا، عباكم راني مريضه، je vous jure que هذيك la grippe راه ما بغاش تروح عليا انايا، راني اكثر من سمانه وراني بها. عندها واحد الريحة، عباك déjà كي رحت باش نفتح le colis ديالي خرجت لي l'odeur تاع الاعشاب vraiment magnifique. ويدير فيها تاني النيله الزرقاء، النيله الزرقاء تعرفوها بلي تبيض وتصفي وكلشي كلشي، يخلطها دائما بالنيله الزرقاء. ديروا la commande يلحقكم حتى لباب الدار. نخلي لكم تيك توك ديالو في صندوق الوصف، تدخلوا صندوق الوصف ونخليه لكم d'accord. هي ديروا غير في تيك توك كتبوا بهارات مغنيه يخرج لكم parce que طالع tout ça. L'essentiel نعاودو نولو، لازم هذه التبريمه الصحراوية ديروها في الحمام الاولى، وتخلطوها مع صابون المسلمين ولا صابون البلدي. ديروا مغرفه صغيرة تاع تبريمه صحراويه مع مغرفه تاع صابون البلدي، تخلطوهم bien حتى يولي يتجانسوا يتخلطوا bien. من بعد ديروهم في الحمام، ديروا في le corps ديالكم، تقعدوا بهم شوية، ومن بعد تكيسوا بالكياسه ولا كيما تهوى لكم نتوما، l'essentiel باش يتنحى لكم داك الجلد الميت وتصفى لكم la peau ديالكم d'accord. Voilà هذا ما كان. و je vais l'essayer. Bon انا شوفوا غير حليتها شميت l'odeur ديالها عرفت بلي c'est quelque chose de magnifique، parce que الاعشاب بلا ما نحكي لكم. ودوكا نروح عند العكر الفاسي تاعي اللي كسروهولي، والله غاثني عمري. كيما راكم تشوفوا هنا في la photo، عكر الفاسي c'est une fleur rouge، ينشفوها ويديروها باش يديروا بها rouge à lèvres كيما راكم تشوفوا، ديروا بها fard à joues. الحاجة المليحه فيها non seulement c'est naturel، تخلطوها soit بالماء soit بالماء ورد، انا je préfère بالماء ورد c'est plus efficace. وديروها في les lèvres ديالكم ولا ديروها في الخدود ديالكم voilà، ويتشد لكم 24 heures. انا والله غير غسلت بالايزيس وغسلت المواعن وسيقت وقعدت لي في يديا، دوك نوري لكم. L'essentiel تشد bien، تما وكان زعما كل ليلة نديرها rouge à lèvres في فمي خلاص، تما تلصق في فمي تولي يولي ديما فمي احمر. مع انا ما نبغيش ندير هاد الماكياج وهاد الصوالح، تما تخرج عليا parce que انا d'origine كي نخرج للزنقه tout ça ما نحبش ندير beaucoup ما نديرش كاع الماكياج، ندير غير BB crème ولا truc comme ça اللي الوجه برك، sinon ما ندير rouge à lèvres ما ندير والو، j'aime être naturelle j'adore. قلت لكم ديروا شوية هكا في pinceau، ديروها مع الماء ورد وديروا في هذيك la lèvre ديالكم ولا في خدودكم وتخلوها وتقعد لكم وتشد لكم. وكاين بزاف les couleurs. دوك نوريلكم عنده، هذا هو عنده، كاين على ال vert، كاين bon على ال vert يجي كيما هذاك rouge à lèvres magique، c'est la même chose، برك هذا c'est naturel، ما فيه والو، ماشي c'est pas un rouge à lèvres، c'est genre de poudre تخلطوها مع الماء ورد وتشدلكم. سمحوا لي، يد وحده نفيلمي نحط الحبوبه، désolée والله désolée، ما كيفاش ندير. l'essentiel راني حنشمخ le truc تاعي بالماء ورد ومن بعد ندير voilà كيما راكم تشوفوا. شوفوا déjà، vous avez vu la couleur؟ ويا ودي كي ديروها في la lèvre ديالكم، la lèvre تاعكم تولي تبان pulpeuse، تولي تبان شابه، اللون ولا اروع. voilà، bon هنا ما درتش مليح، كيف نعاود ندير؟ لازم ديرو bien، voilà، ديرو مليح باش تخرج لكم. voilà، شوفوها، وهكذا يقعد la lèvre ديالكم. كي نقول لكم والله غير تقعد هكذا la lèvre ديالكم، تقدر تشد لكم حتى النهار، يومين، نتوما وكيفاش ديرو. تحبوا ديروها une couleur claire ديرو غير شوية ما ورد، تحبوا ديروها une couleur foncée ديرو plutôt شوية ما ورد وبزاف la poudre هذيك كي تروحوا تخلطوا. voilà البنات، هذا هو الفيديو تاع اليوم، ان شاء الله يكون اللي عجبكم. وشوفوا شوفوا كيف كسروه لي اليدين، سلامة غوزي مسكينه اللي لصقاتولي. هذا هو الفيديو تاع اليوم، ان شاء الله يكون اللي عجبكم. ويبيع les épices. انا ان شاء الله رمضان، سيدنا رمضان راهو جاي، تما غير les épices تاع مغنيه اللي ندير بهم الحريره. Ah oui، alors تهلاو في روحكم البنات، ونتلاقاو pour une nouvelle vidéo. وكيما قلت لكم، بالكوا على روحكم، ديروا الكمامات، ما تنحوش الكمامات parce que ربي يستر و ça y est. d'accord les filles؟ دوك تشوفوني هنايا كي غسلت يدي والايزيس وغسلت المواعن والحبوبه et tout ça et tout ça، وقعدت لي ما تنحاتليش. Voilà les copines، voilà les princesses ديالي، ما تنساوش تدخلوا عنده في تيك توك. Bye bye.